عرش الله من أعظم المخلوقات، وقد ذكر في كتاب الله تبارك وتعالى في أكثر من 20 موضعا. وقد ذكر الله تبارك وتعالى أنه استوى على عرشه في 7 مواضع. هذا الكلام لم يعجب معمم الشيعة، فخرجوا زاعمين أن العرش قد ثبت بالحسين عياذا بالله، فالذي جعل العرش ثابتا ليس الله بل الحسين. وذكرنا ثبات العرش بأبي عبد الله الحسين، وذكرنا ثبات العرش بأبي عبد الله الحسين. لا أدري من أين يأتي هؤلاء بهذه الأكاذيب. هل قال الحسين وحشاه أنا من ثبت عرش الله عياذا بالله؟ أو هل قال أحد من آل البيت أن الذي ثبت العرش هو الحسين عياذا بالله؟ عمائم مزيفة.